أنا تختال في ثوب بهيج تضيء به بلا بدل بنوري، وصارت واللغات يقن صفا على صمت لتبجيل المروري. جفونا على الحياء بلا اهتزاز، وأسقطنا الرؤوس على الصدور، ولم يرفعن أعينهن خوفا فنور مرورها كبريق حوري. فيعظمن ذلك قرص شمس، وفي الظلماء سر من بدوري. فمرت والآريج يفوح منها، وعبقت النواحي في البخور، وتتبعها طيور، ثم يشكو على الكتفين زوجه من نزوري. وعتدت الرؤوس بكل جهد كمتكئ لكوكبة الطيور. فقد جلست على الكرسي تحكي نآثر مجدها عبر العصور. أنا لغة عملكة المعاني، مربع قد تفجر في تهجيري. يزيل التبر من عيني ويمضي ليحمل دا ضوئي في الصدور. وكافي قد كفتني القول عني، ففي كلامي كلام عن كثير. وفي ترك الكنوز بكل شبر معاني تشتهي يوم العفور. ومن خيط الكروف نسج الثوب، وخيط العسجد فوق الحرير. إذا اجتمعت تطرز من كلامي وبالتعبير ألوان الشعور. أطوف بمركبي ليلا أغني من الأشعار في مزج الذكور. إذا أرمي الشباك يموج فيها لآلئ قيس تهرب من جريري. فقد قسمت مملكتي لبر لأهل النثر من روض ودور. وبحر موجه يعر ويحمي بسلطة شاعري بل قل أميري. وصادقت اللغات بكل منحة على ذهب الجواد والبعير. صدقت جيادهن كأرض فرق، وكان الجمع في رجل الأخير. ونلت قراسة القرآن تاجا وجائزة، فهل لي من نفير؟ حفظت جميله فأقمت نحوا ليحفظ قلعته بجناح سوري. فيحمي الحرف من عجم وغرب لصوت عباءة العرب الطهور. على باب العريق يقوم ليث يطيح مكيدهم بصدد سرير. ملابس بالعراق تبث علما يشع نحو منها كالاثير. بنيت حضاره الاسلام قصرا تخير لشعره اعظم القصور. وسن جوانب الحمراء تشهد بقرطبه تزائم من عطور. وزينت النقوش برسم خطي فمن فرس وكوفي الجذور. بغير تفاوت النقوش فحدثنا هل تبصرن فيها من فتور؟ فقلت لها راينا الف نجم يضيئون السماء عبر الدهور. وقد نزلت ارض العرب نهارا نجمه فوق الصخور. ومن فوق الجبال لنا